السلام عليكم حبايبي الغاليين، تعالوا مع بعض النهاردة نعمل أحلى فراخ مشوية بمكون واحد فقط وبهار واحد فقط. هنعمل أحلى فراخ مشوية على طريقة المطاعم من 50 سنة، يعني من غير بهارات كتير ومن غير توابل كتير ومن غير مكونات كتير، لأن في ناس كتير جدا بتتعب من كتر البهارات وعندها حساسية من البهارات. فالنهاردة هنعملها على طريقة من زمان جدا، وأنا عن نفسي مجرباها من زمان جدا، ومن غير أي مكونات كتير. هتعملي فراخ لحمها دايب وزي الزبدة كده، وان شاء الله الفيديو يعجبكم. ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب لسفرة وسام، وتعالوا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. وهتعملوا احلى فراخ مشوية من غير مكونات كتير. اول حاجة معايا فرخة كده، هي كان وزنها يعني حوالي 2 كيلو الا ربع. يعني يفضل يكون الفراخ المشوية من كيلو ونص ل2 كيلو الا ربع، الوزن ده مناسب جدا. وحجمها مناسب جدا. همسكها كده، طبعا هكون نقعاها في ميه وليمون وسكر وملح لمده ما تقلش عن ساعه. وهبتدي كده هصفيها، وهمسك السكينه كده ببوز السكينه، وهبتدي اعمل فيها نغزات كده بحيث ان هي تشرب التتبيله كويس، لان احنا مش حاطين بهارات كتير، فعايزينها تشرب من التتبيله اللي هنعملها. وفي نفس الوقت مش عاملين بهارات كتير ولا مكونات كتير، فعشان يطلع طعمها حلو وتستوي معانا بسرعه. زي ما انتوا شايفين كده عملتها. ومعايا بصلايه كبيره مبشوره او مفرومه ناعم، يعني هي المكون الوحيد اللي معانا بصلايه واحده. ومعانا معلقتين صغيرين كده مليانين او معلقتين ونص من الملح. لازم تكتري الملح علشان تشرب، يعني هو ده اللي هيساعد ان هي تشرب التتبيله كويس. وفلفل اسود معلقه صغيره مليانه من الفلفل الاسود، وعصير ليمونه كبيره او ليمونتين صغيرين فقط لا غير. هنخبط، قصدي هنقلب كل المكونات دي مع بعض كده زي ما انتوا شايفين كده. ودي كل المكونات بتاعتنا اللي هنشوي بيها الفراخ. والله صدقوني هتاكلوا احلى فراخ في حياتكم، عمركم ما اكلتوا زيها، من غير بقى تتبيلات كتير والكلام ده كله. هنبتدي ندعك كده الفرخة كده كلها بين الجلد واللحم كده. وكمان الوراك بتاعتها برضو هندخل بين الجلد والوراك كده التتبيلة، هندخلها في الفتحات اللي احنا عاملينها. اهم حاجة انك انت تتبلي كويس. شايفين من غير مكونات كتير ولا اي حاجة. اهم حاجة الملح، يعني معلقتين ونص من الملح وليمونة كبيرة، هم دول اللي هيساعدوا ان هي تشرب من البصل ومية البصل والفلفل الاسود. صدقوني يا جماعة بجد طريقة روعة جدا، ويا ريت تجربوها وتقولوا لي رأيكم. وكده هدعكها برضو من بره كده علشان الجلد ما يبقاش زفر ولا اي حاجة. وهغلفها. واهم حاجه تبيتيها في التلاجة، لازم تبيتيها ليله. اهم حاجه في التتبيله دي واهم حاجه في طريقه الفراخ دي ان هي تبات ليله. طب انت مش هتقدري تبيتيها، يبقى اقل حاجه 6 ساعات على ما تبتدي تشويها، لان احنا مش مكترين من البهارات، فاحنا عايزين اللحم بتاعها يشرب كده من التتبيله ويبقى طعمه حلو كده من غير مكونات كتير. فالحل الوحيد انك انت لازم تبيتيها. وهي اي فراخ مشويه او فراخ هتعمليها مثلا فراخ مقرمشه لازم تبات في التلاجة في التتبيله بتاعتها. كده هنبيتها ليله. شايفين مفيش اسهل من كده ولا الهوا يعني، ولا مكونات كتير ولا بقى بهارات كتير والكلام ده كله. هنا بعد ما باتت في التلاجة زي ما انتوا شايفين كده، هبتدي كده هشيل لو في ميه بدم كده نازله من التتبيله ولا حاجه، هبتدي اشيلها من جواها كده عشان ما تبقاش تنزل ميه زفره والكلام ده. طبعا انا غسلها ومنضفاها كويس ونقعها وزي الفل، بس برضو لو في ميه كده في قلبها كده منزلاها ولا حاجه بتشيليها. وكده هشيل برضو البصل اللي بيبقى على الجلد ده عشان ما يتحرقش. ومعايا هنا صينيه وبرطمان زي ما انتوا شايفين كده، في يعني مليان نصه من الميه. وهدخل عايزه تفتحيها من الظهر وتحطيها على شوايه مفيش مشكله، تحطيها على شبكه او تحطيها على شبكه وتحطي كوبايتين ميه في الصينيه مفيش اي مشكله. ما عندكيش حطي برطمان كده. ميزه الميه اللي في البرطمان دي لما تغلي هتطري لي هتطلع بخار على الفرخه وهتطري لي لحمها. هنزل الشبكه بتاعه الفرن فوق الصاجه مباشره علشان لما اجي ادخلها كده ما تصدش في الشبكه من فوق. وهنا كده على ما ادخلها الفرن نص ساعه على درجه حراره 200. هتقعد معايا نص ساعه. هبتدي بقى هنا عامله خضار مشكل، الخضار اللي انت حباه. انا حاطه بصل قورمه وبطاطس وجزر وفلفل الوان او فلفل اخضر، بس المتوفر عندك. ممكن تحطي كوسه
ممكن تحطي قرع، اللي هو القرع العسلي، تقطعي منه اي خضار عندك بروكلي، ما فيش اي مشكله، الخضار اللي بتحبيه. حطيت له ملح وفلفل ومرقه دجاج وبهارات فراخ وشويه بابريكا واي بهارات عندك تبليه بيها، وربع معلقه كده من الملح، لان بهارات الفراخ فيها ملح، والمرقه الدجاج اللي هي البودر برضو فيها ملح، فاحنا مش عايزين نكتر الملح. هنا كده قلبته كله في بعضه كده، ومعاهم معلقه من الزيت، وهطلع الفرخه بعد نص ساعه. زي ما انتوا شايفين كده نزلت بقى يعني كده يعتبر دخلت في السوا حوالي تلت السوا كده. هبتدي بقى ايه، اخد من الصوص اللي نزلته والماده الدهنيه اللي نزلتها كده، وادهنها كده علشان ايه تتحمر معايا كويس. منها فيها كده، عايزه تدهني بمعلقه صلصه مفيش اي مشكله، لو انت عايزه لونها يتحمر قوي زياده عن اللزوم يعني، ممكن ايه، معلقه صلصه في معلقه زيت كده وتدهنيها بيها، مفيش اي مشكله. بس هي كده لما بتدهنيها من الصوص اللي نازل منها ده، او من البهاريز اللي نازله منها كده، ايه، بتبقى ما يعني ايه بتحمر وبتبقى حلوه. هنا بقى هحط الخضار بتاعي بالشكل ده كده. احنا عايزين نستفاد على قد ما نقدر، يعني ايه، ممكن تعمليها من غير خضار من غير اي حاجه، بس انا ايه، برضو هحط الخضار ده كده وهدخلها التلاجة. وكل ربع ساعة هطلعها كده شوية، وأقلب الخضار ده في الصوص اللي بينزل منها، وفي المية اللي الخضار هينزلها علشان يكمل سواه ويستوى كويس. قعدت في الفرن قد ايه؟ قعدت في الفرن من ساعة ونص لساعتين الا ربع بالظبط. نص ساعة قبل ما احط الخضار، وساعة او ساعة وربع بعد ما حطيت الخضار. هنبتدي بقى نشيلها بالطريقه دي كده. طب انا لو حسيت ان الخضار مثلا لسه ما استواش او كده، ممكن تقلبيه تقليبه على النار كده، وتحط له ربع كوبايه ميه هيكمل سواه، او تدخليه الفرن يكمل سواه. بس هو كده زي الفل. هو قعد معايا حوالي ساعه وربع في الفرن، يعني استوى، بس في قرمشه بسيطه كده. ودي بقيه الصوص اللي نزل من الفراخ، هقلبه فيها كده بالشكل ده كده. تعملي بقى رز مبهر، تعملي مكرونه، تعملي عيش، اللي انت عايزاه، وتعملي بقى الطحينه، وكده معاكي احلى فراخ مشويه، مع كمان احلى تتبيله خضار، واحلى خضار هتاكليه، لان مفيش احلى من الخضار اللي بيتشوى مع الصوص اللي بينزل من الفراخ المشويه ده، والتتبيله بتاعه الفراخ المشويه. وبكده معانا احلى فراخ مشويه على طريقه من 50 سنه وزي الفل. وان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب لسفرة وسام، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.